قهوة تقعد الراس، تقديم ونس. أهلين، كيفكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم جاية وجايبة معايا موضوع سبايسي هات، يعني ممكن ناس تزعل مني شوية، بس أهم شيء إنه اللي يطلع من قناتي هذه ويكون موجه ليكم يكون حقيقة ويكون educational أو تعليمي أكتر من إنه بس أطلع أقول لكم والله استخدموا هذا مستحضر الفظيع الخطير. ما راح نسوي كذا، ولو حأقترح عليكم شيء حيكون من تجربتي الشخصية أنا. فاليوم الموضوع حيكون: هل لازم تقرأي لائحة المكونات حقة المنتجات أو منتجات العناية بالبشرة؟ هل لازم نقرأها؟ ولما نقرأها إيش المفروض نفهم منها؟ كمان هل ينفع إن أنتي تحكمي على منتج فقط من هذه اللائحة؟ كل هذه الأسئلة راح أجاوبكم عليها في هذا الفيديو. بس قبل ما أبدأ معاكم الفيديو، لو كنتوا لسه ما اشتركتوا في القناة بليز اشتركوا فيها، لأنه هذا الشيء يساعدني كثير عشان أستمر. الشيء الثاني، لو ما فعلتوا زر الجرس اضغطوا عليه عشان يعطيكم تنبيه لما أنزل فيديو اليوتيوب أول بأول. معكم مي، يلا نبدأ الفيديو. لستة أو لائحة مكونات العناية بالبشرة، ليش موجودة وليش لازم نقرأها وإيش المهم اللي نفهمه من هذه اللائحة، اللي هي بتكون سطور صغيرة وراء العبوة أو موجودة على كرتون الخارجي للمنتجات، وطبعا هذا الشيء بيكون موجود أصلا على مواقع البراند نفسها. هل لازم نقرأ لائحة مكونات مستحضرات العناية بالبشرة؟ إيوه، لازم نقرأها. ليش لازم نقرأها؟ لأنه لو أنتي مثلا بتدوري على سيرم فيه مثلا فيتامين سي أو فيه هيلورونيك أسيد، ضروري حتقرأي هذه اللائحة إذا ما كان أصلا المنتج بيقول إنه هو بيحتوي على فيتامين سي أو بيحتوي على الهيلورونيك أسيد أو بيحتوي على دايميثيكون أو بيحتوي على سيراميد. كل هذه المكونات بيحطوها في هذه اللائحة. الفيديو اللي قبل الأخير نزلت موضوع الماسكني، اللي هي الحبوب اللي تطلع بسبب الماسك. كنت بقول لكم انه دوروا على هذه الانجريدينتس او هذه المكونات لما تيجوا تشتروا كريمات مرطبة. مهم جدا ان انت تتعلمي تقرأي هذه القائمة، لانه حلو انك تتعلمي وتعرفي انت ايش بتستخدمي. يعني كثير ناس بس بيستخدموا والله الكريم هذا جميل ورائع وممتاز وفظيع واخطر شيء في العالم تستخدميه، بس انت ما تعرفي ايش فيه. فحلو لو انت تطلعي تتعلمي وتعرفي ايش اللي بتحطيه على بشرتك. الشيء الثاني اللي اصلا من البداية وضعت هذه اللائحة هو عشان الناس تقرأها وتعرف اذا فيها مادة انا اعرف مثلا هي بتسوي لي حساسية فابتعد عن هذا المنتج، لانه بالتالي حيعمل لي حساسية، لانه ما في له المادة هذه اللي بتحسس لي بشرتي، او مثلا عندي حساسية خطيرة منه، او مثلا عارفة ان المادة هذه بتطلع لي حبوب فابتعد عنها. فهذا هو السبب الرئيسي اللي وضعت هذه اللائحة من أجله. بعض الناس اللي بيكون لهم لايف ستايل معين، يعني بيكونوا مثلا نباتيين أو فيجن زي حالاتي، بيبتعدوا عن منتجات بيكون لها مصدر حيواني بسبب مثلا الحاجات الأخلاقية اللي هم متبعينها في حياتهم أو اللايف ستايل حقهم. في ناس مثلا تبتعد عن مكون معين اسمه بيز واكس لأنه مصدره حيواني، أو اللانولين اللي هو الوول فات اللي هو هو نوع من المرطبات اللي كانت تستخدم زمان جدا، على فكرة بيستخدموها حتى في الليبستيكس الأرواج. هذه المادة مرطبة جدا ممتازة في الترطيب، لكن مصدرها حيواني، فكتير ناس صارت تبتعد عنها بسبب هذا الشيء. عشان كذا اللائحة هذه موجودة عشان تعرف المستخدم إيش موجود في المنتج. نيجي للسؤال المهم واللي بصراحة أنا ككوزمتيك ساينتست في هذا المجال أشوفه غير منصف أبدا. هل نحكم على المنتج فقط من هذه اللائحة إذا كان المنتج هذا كويس أو لا؟ الجواب لا لا لا. من غير المنصف إن أنت تحكمي على منتج فقط من لائحة مكوناته بسبب مثلا مكون واحد ذكر في هذه اللائحة طلع عليه كلام، أو مثلا في دراسة معينة اتعملت وقالت هذا المكون ينشف البشرة. أعطيكم أمثلة الحين. للأسف في يوتيوبرز كتير يقولوا لكم ابتعدوا عن المنتج أو السيرم هذا بسبب أنه بيحتوي على الكحول أو كحول. للأسف أنا ما أشوف أنه هذا الكلام صحيح من وجهة نظري ومن وجهة نظر العلم.
في مستحضرات العناية بالبشرة نوع الكحول أو الكحول اللي بيستخدم اسمه إيثانول، denatured إيثانول. طيب أنا ماني ضد أحد، بس أنا ضد الفكرة الخاطئة، ضد النصيحة الخاطئة. فلما يقولوا لكم ابتعدوا عن منتج فيه له الكحول أو فيه له إيثانول أو فيه له هذه المادة، مو بالضرورة إنه المنتج سيء. لعلمكم الكحول اللي بيستخدم في مستحضرات العناية بالبشرة بيكون وسط مذيب لمكونات ما تذوب في الموية، بيستخدموه زمان أكثر من الآن كمادة تحفظ المنتج من أي ميكروب ممكن المنتج يواجهه. استخدام الثالث واللي الصراحة جدا رهيب إنه الكحول يعتبر penetration enhancer. إيش معنى penetration enhancer؟ يعني يساعد المواد إن هي تعدي طبقات البشرة العليا أو تخترق طبقات البشرة العليا. فبالتالي لو عندك مادة فعالة، الكحول حيساعد هذه المادة الفعالة ان هي توصل لطبقة البشرة اللي المنتج هذا اتعمل عشانها. فالكحول مادة مفيدة جدا في مستحضرات العناية بالبشرة. هو ما بينشف البشرة ابدا، يعني اولا ما بيكون مكون بنسبة كبيرة، وحتى لو كانت نسبته شوية كبيرة انت قد ايش اصلا بتستخدمي من هذا المنتج؟ انت بتستخدمي ممكن اقل من ملعقة شاي على وجهك كله. واصلا الكحول يعتبر مادة فولاتايل، يعني بيتبخر بسرعة، فموضوع انه ينشف البشرة هذا يعني احتماله جدا ضئيل. الشيء الثاني اللي ما ينفع تحكمي على المنتج من القائمة فقط، لائحة ما تقدر تعطيكي مصدر المواد وجودة المواد. في مواد كتير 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 لها نفس الاسم العلمي، لكن المصدر يختلف، كمان الجودة تختلف، طبيعة المادة تختلف، جزيئات المادة حجمها دا يختلف. الهيلورونيك أسيد هذه المادة اللي كل الناس بيحبوها وهي مادة جميلة يعني ممتازة، لكن هل تعرفوا أن الهيلورونيك أسيد ليه مصادر مختلفة؟ يعني ممكن يكون لو نفس الاسم حجم جزيئاته يختلف. حجم الجزيئات هذا ممكن يخلي هذا المنتج يروح أماكن معينة في البشرة. قائمة ما بتقولك هذا الشيء. عشان كذا أنا أشوف إنه من غير المنصف أبدا إن أنت تحكمي على المنتج فقط من هذه اللائحة، أو تحكمي على المنتج بس إذا كان غالي أو رخيص. إيش اللي يحكم أو إيش اللي يخلينا نحكم إذا كان المنتج هذا كويس أو لا؟ بكل بساطة الاستخدام. تستخدمي منتج على بشرتك، تشوفي هل بشرتك استفادت منه، الفائدة اللي كنت تبغيها تصير لبشرتك اتحققت. هو ده من الاستخدام، لأنه بشراتنا كلنا تختلف. ما تقدري تحكمي على القائمة تقولي والله المنتج لا المنتج مو كويس عشان فيه له الكحول، ولا عشان فيه له صوديوم هيدروكسيد، ولا عشان فيه له whatever. الموضوع ما هو كذا. عملية صنع منتجات العناية بالبشرة معقدة وفيها خطوات مرة كتير. بعض الخطوات يحتاج لها تسخين عشان المادة تتفاعل، وبعض الخطوات يحتاج لها تبريد عشان المادة تنحط وما يصير لها شيء. بعض المنتجات لازم تعدلي الحموضة والقلوية حقتها. فالعملية جدا معقدة. فمن غير المنصف ان انتوا تيجوا تقولوا على مستحضر ما حيفيد او مستحضر حيضر البشرة بسبب مكون واحد. عشان كده انا اقول اولا واخيرا دور البراندز لازم تشتغل على طريقة تسويقها الآن، إن هي تعمل علاقة قوية مع المستخدم. كيف؟ إن هي تعلم عن منتجاتها، لأنه العميل الآن أو المستخدم الآن صار مطلع، صار يقرأ كتير، صار يسمع آراء مرة كتير، صار في مواقع تقول له إذا كان المكونات هذه كويسة أو لا. من غير المنصف للبراندز أو الشركات إنه هم ما يسوقوا بشكل صحيح في هذا الوقت لمنتجاتهم، إنه هذا الشيء حيكون نوع من الشفافية بين البراند وبين المستهلك. بالتالي المستهلك أو المستخدم حيكون عنده ثقة مع هذا البراند، لأنها خلته يطلع على حاجات، علمته حاجات عن المنتج. فبالتالي لما استخدم المنتج اكون عارفه انا ايش بستخدم. في الاخير اقرأوا اللائحه، ايوه، اتعلموا، ايوه، عشان تعرفوا انتوا ايش بتستخدموا والايش حتستخدموه. لكن اننا نحكم على المنتج اذا كان جيد او غير جيد فقط من مكونات هذه اللائحه طريقه غير صحيحة. وبس بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى يكون عجبكم وأتمنى تكونوا استفدتوا. بليز لو عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم تنبيه أول بأول. كمان لو عجبكم الفيديو بليز سووا لايك للفيديو وشيروا الفيديو، share it everywhere. كانت معكم مي، أشوفكم في فيديو تاني. باي باي.